جديد وحصريا على استوديو الأماسي. أقبلت بنت الحسب واخت النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبينه، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم شيخ بالمواقف ذاخرين، اسمهم عادل كما الظبي العدامة، هامس الخفلات هي عقل وسكينة، قدرها غالي ولها كل احترامه، فارقة عن جيلها من وقت وحين. للتواصل جوال رقم 055 99 00 718. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. اسمها عادل كما الظبي العدام، هامة الخفرات في عقل وسكينة، قدرها غالي لها كل احترامه، فارقة عن جيلها من وقت حين. اسمها عادل كما الظبي العدام، هامة الخفرات في عقل وسكينة، قدرها غالي لها كل احترامه، فارقة عن جيلها من وقت حين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. بناتها حازن على كل الوسامة، وبناتها بالزين كله تملكين، بناتها حازن على كل الوسامة، وبناتها بالزين كله تملكين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. والسموحة كان يلحقنا ملامة، لا مدحنا غير صيت شايفين، والسموحة كان يلحقنا ملامة، ولا مدحنا غير صيت شايفين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. أقبلت بنت الحسب وقت النشامة، الطريق اللي تجيبه فارشين، اقلطي والبيض يرخن اللي كامل، بنت شيخ بالمواقف داخلين. اسمها عادل كما الظبي العدامة، الطريق اللي تجيبه فارشين، اقلطي والبيض يرخن اللي كامل، بنت شيخ بالمواقف داخلين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. اسمها عادل كما الظبي العدام، هامة الخفرات في عقل وسكينة، قدرها غالي لها كل احترامه، فارقة عن جيلها من وقت حين. اسمها عادل كما الظبي العدام، هامة الخفرات في عقل وسكينة، قدرها غالي لها كل احترامه، فارقة عن جيلها من وقت حين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. بناتها حازن على كل الوسامة، وبناتها بالزين كله تملكين، بناتها حازن على كل الوسامة، وبناتها بالزين كله تملكين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. والسموحة كان يلحقنا ملامة، لا مدحنا غير صيت شايفين، والسموحة كان يلحقنا ملامة، لا مدحنا غير صيت شايفين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا في دربها ورد وخزامة، أم الشيخ بالمواقف داخلين. أقبلت بنت الحسب وقت النشامة، الطريق اللي تجيب فارشين، اقلطي والبيض يرخن اللسامة، البنت شيخ بالمواقف داخلين. اسمها عادل كما الظبي العدامة، الطريق اللي تجيب فارشين، اقلطي والبيض يرخن اللسامة، البنت شيخ بالمواقف داخلين. أقبلت بنت الحسب أم النشامة، اسمها من صيت أهلها كاسبين، افرشوا. في دربها واشوف خزامة، ام الشيخ في المواقف.